يسعد اوقاتكم. اليوم رح اعمل معكرونه على طريقتي. قليت لحمه مفرومه مع شوية زيت نباتي وضفت بهارات، فلفل اسود، بهار ابيض، بهار اسود وبابريكا، ورجعت ضفت قرفه. القرفه كتير طيبة مع اللحمة الناعمة. قليتهم شوي، بعدين ضفت فوقهم معلقه دبس فليفله ومعلقتين دبس بندورة او حسب الكمية اللي انتم عاملينها وحسب نوعية الدبس اللي عندكم. حركتهم شوي مع اللحمة لمدة 3 دقايق، بعدين ضفت فوقهم مي. المي بنحطها حسب الكمية اللي نحن عاملينها. انا حطيت تقريبا 400 غرام معكرونه، حطيت لهم 3 كبايات مي، وحطيت رشه اوريجانو اللي هو الزعتر البلدي المطحون. المعكرونه بدي اعملها ناشفة، ما بدي اعملها بصوص. تركتهم يغلوا مع بعض حتى المعكرونه شربت الصوص. ملاحظة صغيرة، وقت سلق المعكرونه بحط معها ملح وزيت، بس غلت المي بحط المعكرونه وبتركها 8 دقائق او حسب نوع المعكرونه اللي انتم عم تستخدموه.